مساء الخير، كيف الجميع؟ اليوم وصفتنا قطايف، وصفة سهلة وبثلاث مكونات، ولا بدها خميرة ولا بدها تخمير، بس نحنا بحاجة لكباية طحين، كباية سبرايت أو سفن قاب، وملعقة بيكنج باودر. هلا بنخلطهم بالخلاط وبنشوف. وهلا هيك القوام بعد الخلط هو بالسائل. أنا عاملة كمية صغيرة، رح نبلش نسكب فيهم على الغاز ونشوف كيف رح يكونوا. هلا هيدا البريق له من هون حرف كتير مهم، بصير بطلق منه ضلق دغري على المقلي. بحط الكمية اللي انا بدي اياها، بوقف وقتها بدي. اكيد النار ناقص كتير. فينا نسكب وحدة بالمقلي، فينا نسكب 2، اهم شي تكون المقلي ما بتلزق. تنشوف كيف النتيجة. شايفين كيف هيك عم يطلع الفقاعات الصغار؟ شايفين كيف نشفت كلها نشفت، ما بقى في ابدا شي سائل. بنضل نعيد تتخلص الكمية كلياتها. وهيدا البريق كتير سهل، يلي عنده هيدي المولينكس كتير سهل. هيدا البريق بينزل منها دغري. هو اكتر شي انه بدنا ننطر تتخلص كل الكمية، غير هيك كتير سهلة. اكيد انتو فيكن تختاروا الحجم يلي انتو بدكن اياه، يعني حسب انتو بتحبوا الدائرة كبيرة، بتحبوا الدائرة وسط، بتحبوا الدائرة صغيرة. فيكن تختاروا الحجم اللي انتو بتحبوه. انا بحبها تكون وسط يعني. وهين كمية بعد ما خلصت، شوفوا كيف طالعين كتير مرتبين، يعني مبينين انه جاهزين وابدا ما مبينين شغل بيت. كتير سهلة، مثل كأنه خالصة. شوفوا شو طرية، يعني شغلة كتير سهل، مكوناتها سهلة جدا جدا جدا، وهي كتير طيبة. وهلا رح ورجيكم كم حبة بعد ما احشيهم بالقشطة. اكيد القشطة ان شاء الله بعملها فيديو جديد لحالها، لانه انا بعمل قشطة بيتية. باوروبا ما في قشطة عربية، فانا بعمل قشطة عربية بالبيت. ان شاء الله المرة الجاية بورجيكم كيف بعملها، لان بدها فيديو لحالها. هدول الحبات بعد ما حشيتهم فينا نحشيها ونسكرها كلياتها، وفينا نخلي طرفها مفتوح. تتقدم بالطريقتين. ان شاء الله المرة الجاية بعملكم وصفة القشطة ووصفة القطر. ما تنسوا تشتركوا بالصفحة وتعملوا لايك للفيديو.